بسم الله الرحمن الرحيم والنازهات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبها والسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشية يقولون إنا لمردودون في الآخرة إذا كنا عظاما نحرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة وإذا هم بالصاهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال هل ربكم الأعلى فأخذ الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج زهاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرحاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطعام الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما ساح وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى فأثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي الماوى وأما من خاف مقام ربه والنحي نفس عن الهوى فإن الجنة هي الماوى يسألونك عن الساعة أعيانا مرساها فيما أنت من ذكراها إلا ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا أشياء أو زهاها صدق الله العلي العظيم.